والله العظيم مقاسه حلاوه عليك. بص يعني يكفيك ايه 3 4 5 سنين قدام يعني مش عارف. بص بص مغطى بس ايه سنه ايه وانا كل سنه هقعد اجيب لك في في, في جواكت. هو ده زي الفل عليه. بص جلابيه مين يا حبيبي اهو يا دوبك يغطيك يا بابا صيف لا الشتا كله اهو. احنا الشتا بصك من الصيف جه علينا السنه دي ما يعلم بيه الا ربنا. فلازم نجيب حاجه يا بابا تدفينا شويه. ارجع كده ورا بابا كده وريني ماما ايه هو مقاسه حلاوه عليه والله العظيم. ده انت هتدعي لي ده انت عارف هتورثه لعيالك. يا ماما ايه وانا راح اصلي الجمعه صلاه الجمعه ومره ده ده حلو في صلاه الجمعه ده ده, ده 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 الامام هيدعي لك. ده انت ممكن تغطي الجامع كله. احنا بقى ناخده وندفع حسابه هو زي الفل مقاسه كده. وبعدين ايه يعني انت واخواتك يعني اللي خارج يخرج بيه ويدي لي التاني وعيشوا معاه بقى 3 4 5 سنين كده. مش هتلبس ايه انا مش هجيب الا ده. هو ده اذا كان عاجبكم انا بحب الحاجه تلم عيالي كده من اولها لاخرها. ايه رايك؟